من مول الحمراء من عند عالم موضة. اجيناكم اليوم برشة العروض ب 50 ليرة تركي، طقم كامل داخل لاطفالكم من عمر سنين لعمر 10 سنوات. خليكم معنا. جاكيت لاطفالكم ب 100 ليرة تركي. اللهم صل على سيدنا محمد. صبي بنت شفت عينكم يا جماعة الخير، قطعه كثير مرتبه، ولكن هدول كمية المحدودة 15 قطعه فقط لا غير، فلحقوا حالكم على 100 ليرة تركي فقط. 100 ليرة تركي فقط عندكم هيك بلوزة شتوي. اللهم صل على سيدنا محمد. طبعا صبي بنت يا جماعة، والى قبي شفت عينكم شقد مرتبه فقط على 100، طبعا من عمر سنة لعمر 10 سنوات. وفي عندكم كمان الشاومو على 100. اللهم صل على سيدنا محمد. مع هيك كبشوني يا جماعة. وفي عندكم هي قماشي المرتب التركي النوع الاول كمان على 100 ليرة تركي، ب 450 ليرة تركي. شوفوا لي هيك طقم ملكي، طبعا 5 قطع يا جماعة، شتوي بحت. اللهم صل على سيدنا محمد. طبعا من عمر سنة لعمر 15 سنة شفت عينكم على 450 ليرة تركي. طبعا في موديلات وفي تشكيله فقط على 450 ليرة تركي. اللهم صل على سيدنا محمد. ثقيل بكل معنى الكلمة، وكمية يا جماعة ان شاء الله تعالى مرتبه، وعلى 450 ليرة تركي. شوفوا هيك طقم اسطنبولي. اللهم صل على سيدنا محمد. طقم تنوره، طبعا هذا بيروح شتوي وبيروح ربيعي، فقط على 450 ليرة تركي. طبعا الاعمار من السنة ل 12 سنة. اللهم صل على سيدنا محمد. وايضا كمان على 450 ليرة تركي. اللهم صل على سيدنا محمد. شوفوا على القطعة شقد مرتبه وانيقه، كله على 450 ليرة تركي. هدول كانوا عم ينباعني فوق ال 800 ليرة تركي، اليوم تقدمني ب 450. 150 ليرة تركي عندكم هيك بلاي الصوف. اللهم صل على سيدنا محمد. قطعه كثير مرتبه يا جماعة وشتويات، طبعا اعمار من السنة ل 12 سنة، صبي بنت، فقط على 150 ليرة تركي. شوفوا على الموديلات شقد ثقيلة وشتويات بحت يا جماعة، والموديلات تحت وفوق كله هون على 150. ومن عمر 5 سنين لعمر 12 سنة هيك بيجمع لاطفالكم 200 ليرة تركي. اللهم صل على سيدنا محمد. طبعا صبي بنت يا جماعة الخير، شفت عينكم كله على 200 ليرة تركي. تبارك الرحمن، بيجمع كاملة يا جماعة باذن الله، غسيل ولبس ومع كفالي صابه شيء بنرجع لكم اياها وبتاخذوا ال 200 ليرة تركي، وما بدنا غير سلامتكم. يعني عالم الموضة يا جماعة اسم على مسمى، تبارك الرحمن. اللهم صل على سيدنا محمد. كل هالطقوم شايفينها يا جماعة ان شاء الله تعالى عروضات وخصومات، ويا حي الله بكل شيء جاب هذا الفيديو وتفضل لهون ولحق حاله واخذ هيك خصومات لاطفاله من مول الحمراء. وما بننساكم بقسم البنات تبارك الرحمن. شفت عندكم يا جماعة على الموديلات الموجودة كلياتها فساتين اسطنبوليات يا جماعة، وعمل عليها عروضات وخصومات تبارك الرحمن. العنوان مدينة الديرة، طريق المولات، مول الحمراء، الطابق الأرضي، عالم الموضة ما بيضيع حدا أبدا. يا أهلا وسهلا بالجميع.